السلام عليكم اخواتاتي، بغيت نشارك معكم واحد l'astuce اللي كنديرها انا مرة مرة، كنديرها في البلاكارات او في المجوره باش كنعطر البلاكارات ديالي. كما كتشوفوا معايا عندنا هاد ال profumo per il bucato، يعني المعطر ديال الحوايج. كاين جوج انواع هما اللي تيعجبوني، كيعجبني لينور وفيه الوان عديدة، كيف ما شفتوا معايا هذا بالياسمين، وكاين انواع اخرين، profumi اخرين حتى هما زوينين صراحة. هذا شكرته لي الصديقة ديالي. وكاين هذا خديته من تيغوطا، هذا اول مرة كناخذو، شميت الريحة ديالو عجباتني، داكشي علاش خديته صراحة اول مرة. حبيبات ديالو انا غنوريهم لكم، وغنوريكم الطريقة اللي كنستعمل. كيف ما شفتوا معايا انا déjà وجدت، كناخذ هاد les sachets كيف ما شفتوهم معايا، كناخذهم كنشريهم وكندير على هاد الشكل غير شوية. لا لقيتو صغار من هاد les sachets تا هما زوينين، وكاين حتى هادو كيجيو زوينين صراحة. هاد la mesure او هاد العبار، هذا هو هذا ديال الياسمين ديال الورد، وهذا هو هذا ريحته ما نقولش لكم رائعة جدا. هما بجوجهم، هذا ديال الياسمين ريحته خفيفة، وهذا شوية ريحته شوية مجهده، كتبقى عاطيه بزاف في البلاكارات. كيف ما شفتوا وجدت هنايا هاد، مازال غادي نزيد ان شاء الله باش نديرهم في البلاكارات ونديرهم في المجوره ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا كنت درت وحده هنا، كيف ما ممكن صراحة غير وحده كافيه، غير وحده كافيه. ونحاولوا انه في كل بلاكار نديرو ريحه بحال كيف ما شفتوا معايا. حطيتهم تما، ونحط وحيده كذلك هنا. كيف ما ممكن تعلقيهم في العلاقة. شوفوا طاحوا، نحطها كاع غير هنا. كيف ما ممكن كذلك اختي ديريها حتى في العلاقة. سمحوا لي كاين شوية الظلام، ديريها بحال هاد الشكل. بلاتي حيت كنصور غير بيد وحده، سمحوا لي البنات. كيف ما شفتوا معايا ممكن نديروها كذلك في العلاقة هكذا، وكيبقى انا نفضل انني نديرها في الاخير. سمحوا لي شاده بيد وكنصور بيد، نديرها في الاخير باش تبقى الريحة شوية بعيدة على الحويجات، يبقى غير البلاكار اللي معطر. ونتمنى ان الفكرة ديالي تعجبكم، تستافدوا منها كيف ما مستافده منها انا. صراحة كيبقاو البلاكارات دائما معطرين.